واو. اهلا اهلا. سلام سلام. وسام يا وسام. مرة لا ذكر كنلعبو صافي، كنلعبو مع وحشمت نجاوبك حمزة. انت كتقلب على داك الجواب اخويا، انا تاب عليا الله من داك الاجوبه. لا والو ما كاينش دابا يوصلني واحد البراد قرب. واش نعسو داك الشركات اخان ولا مازالين فايقين؟ المهم هاد البسوريازيس شويه تري كومبليكي. غادي نهضر معاكم حتى باسكو كاين دي مو فرنساويه ما نعرفش نترجمهم، دونك غادي نقرا عليكم شويه بالعربيه. وبحال اللي كتبوا لي بزاف الناس سي بسوريازيس المشكل ديالو هو كيعقد الانسان اللي كيجيه، واش فهمتوا؟ دونك مرض شويه صعيب اللي عطا الله هو هذا. دونك خص الواحد يعرف يتعامل مع المرض ديالو، سورتو ملي تكون خدام مع بنادم مريض نفسانيا. عرفتي هذوك الحقاره اللي كيبغي يضحك على الانسان وكيبغي، راه كاينين عندنا بزاف اللي عطا الله هو هذا. عندك ما دير. دونك الدواء خصك تعرف تتعامل، خصك تعرف تعايش مع المرض ديالك. وانا شفت دابا عند واحد السيده تبارك الله على خير دوات معايا، قالت لك بلي ان الدواء دمر ليها حياتها كاع، ما بقاتش كتخرج، ما بقاتش كتخدم، ما بقات. علاش اختي؟ علاش؟ لا علاش؟ واش شي حاجه جات من عند سيدي ربي، المرض هذاك مرض جاك ما يمكنش يدمرك ولا شي حاجه. سي با ماشي حتى لذاك الدرجه. خصك غير تعرف يكون واحد شويه الثقه في النفس بحال اللي قلت لك، وتعرفي تعيشي مع المرض ديالك صافي. هادشي اللي كاين، وهذاك هو اللي خصنا في المغرب كله، الثقه في النفس هي اللي نقصان. على داكشي باش ضحكين علينا شي وحدين، ضحكين علينا السلاقط وبنادم حمار حاشاكم ما قاري حتى زفته، شاديننا غير بالخلعه. هذا هو المغرب، الثقه في النفس وعيشي مع المرض ديالك، ما كاين حتى مشكل. دونك باش ندخلوا في الموضوع، باش تعرفوا شنو هو لي ديفينيسيون اللي كتلقى في الانترنت، ماشي شي حاجه يعني غريبه ولا. الصداف او داء الصداف او الصدفيه هو مرض مزمن غير معدي. هذه كنهضر مع الناس. المراه اللي سولتني كتمشي للحمام، قلت لي راه كنمشي للحمام ومع وجارتي هذا راه فيها واحد المرض في الشعره الصدفيه، واش معدي؟ قلت لها لا راه مو معدي ما والو. قالت لي والو راه، قلت لها راه مو معدي ما والو. بصح العلم يقول ان مرض الصدفيه ماشي معدي. فوالا هذه باش تعرفها. الارهاب معدي، هذا الحمير حاشاكم اللي كاين عندنا هنا معدي. دونك كنعاودو ما نعايروش صافي، ما نعايروش الكلاب المسعوره، والله لا عايرناهم. يلا صافي. الصداف او داء الصداف او داء الصدف والصدفيه مرض مزمن غير معدي يصيب الجلد والمفاصل. اسمع مزيان، يصيب الجلد والمفاصل والاظافر، يعني حتى الضفرين ديالك يكونوا مرض. رد لكم التصاور تما باش تشوفوا الضفار ملي كيتصابوا راه باينين، يعني كيحفر الضفار وكيعطي واحد المنظر خايب لليدين. واخا يظهر في الرجال والنساء وفي كل الاعمار، لكن خصوص في البالغين. ملي كتبلغ، ملي كيبدا الانسان يبلغ والفوق، وكيبان في كل شيء حتى الدراري صغار. قال لك يعتقد ان للوراثه سبب في حدوثه. كيقدر يكون واحد المرض وراثي، يقدر يكون عند الوالد ولا عند الوالده ولا عند خالتك ولا عند عمتك ولا شي حاجه ويبان فيك. عنده الحدود ديالو في عوامل خارجيه، مثلا انسان اللي يكثر من شرب الكحول او التوتر العصبي. احنا رجعنا للاعصاب، شتي التوتر العصبي بحال دابا تعيش في المغرب بسوريازيس الا جاك راه عادي. فوالا التوتر العصبي او بعض الالتهابات
أو تغير في الجو يؤدي إلى جفاف الجلد كيتجف، يعني ما كيبقاش فيه الماء، أو أدوية مثل الليثيوم ومعطلات مستقبلات بيتا التي تستعمل لعلاج ارتفاع الضغط. ما ندخلوش في تفاصيل. توتر، ستريس، اولا كيكون وراثي، اولا كيكون الانسان كيشرب من كيشرب بزاف، اولا بعض الالتهابات، اولا الجو كيتبدل وكيوقع واحد الجلد ديالك كينشف من الماء. فوالا. دونك اماكن الجلد اللي كتكون فيها هذا المرض كيفاش كتبان؟ تبان محمره، يعني حمراء بزاف، مرتفعه عن بقيه الجلد، بحال شي حاجه طالعه فوق اللحم، ياك ماشي مع اللحم نيشان، طالعه فوق اللحم. حدودها واضحه عن الجلد السليم، يعني ماشي كتضرب، ماشي كتقيس كاع بحال دابا الا جاتك في يدك ماشي غتقيس اليد كامل، غير واحد الطرف وغادي تبان. كاين واحد البلاصه سليمه، واحد البلاصه مريضه. تظهر أماكن في الجلد محمرة مرتفعة عن بقية الجلد، حدودها واضحة عن الجلد السليم، حولها وسطحا أبيض، يعني عن الجسم حولها وسطح أبيض اللون، القشور، وتعلوها قشرة بيضاء فضية وتنقشر باستمرار، وهي عبارة عن مناطق التهاب في الجلد، إلا قشرتيها ولا شي حاجة كيخرج الدم. وتكوين الجلد بسرعة أكبر من العادي، ويشعر الإنسان بالألم والحكة في هذه الأماكن، كتبدا تحك، وملي كتحك كيخرج لك الدم، يعني مشكل. ها انت ما حكيتيش كتحش بالحكام، الا حكيتي كيخرج لك الدم، وكيزيد هذاك المرض كيزيد يبان، واش فهمتي؟ وهاد الارهابيين اللي عندنا في هاد الليل الله يعطيهم بسوريازيس في هاد النهار، قولوا امين. داكشي اللي كاين. دونك قلنا يصيب كلشي، حتى الدراري الصغار. في المفاصل، الا جاك في المفاصل بحال شي بسوريازيس، داير بحال الروماتيزم شويه، ان جون دو روماتيزم. الا صاب في المفاصل قد يشعر الانسان بالالم والتورم، وتتطور في 15% من المصابين بالصدف. كاع الناس اللي عندهم المرض الصدفيه ماشي ولا بد غادي يمرضوا بهذا المرض في المفاصل، ولكن 15% ديالهم يقدر يمرض بهذا الشيء، فهمتي؟ دونك مشكل الأظافر الصدفية عبارة عن تلون الأظافر بلون بني فاتح، وتظهر نقاط أو خطوط في الأظافر وتدخن، يعني كيتحفر لك الظفر ديالك، كيبان ما تقدرش تخبيه. وقد يصيب الصداف المنطقة التناسلية وداخل الفم، فوالا. دونك ما ندخلوش في الدياغنوستيك. ملي كتوقع بحال هادشي كتمشي عند الطبيب اللي مزيان، واخا يكون الطبيب ماشي ديال لابد يكون الجلد، الا كان الطبيب غير عادي ومزيان غير يشوفك يعرف البسوريازيس، فوالا، غير يشوفك يقلبك يعرف البسوريازيس مرض صدفي بلا ما تصدع راسك. دونك وقد ينعزل المصاب عن الناس إذا أصاب الصداع في الأصابع، فمن الصعب على الإنسان أن يقوم بأعمال بسيطة مثل فك أو شد أزرار قميصه أو الكتابة، مما يقيد حركته ويؤثر على حياته. يمكن أن تصيب الصدفية الأطفال، حوالي ثلث الأشخاص المصابين بالصدفية يعلنون عن تشخيص من المرض قبل سن 20. ويمكن أن تتأثر الثقة بالنفس والسلوك من هذا المرض. شتي بسوريازيس واحد المرض باين وما نقول لكم سهل، ولكن الخطورة ديالو الصعوبة ديالو هي أن كيفاش تتعامل معاه، باش تتعامل معاه صعيب، هذا هو المشكل. خصك تكون عندك الثقه في نفسك، الا كنتي خدامه مازال جالسه في الدار نقدروا نقولوا بزاف الحوايج، ولكن الا كنتي خدامه وهذا خصك تعرفي تتعاملي مع المرض ديالك، ماشي تعقدي. مرض فيك عادي، اش فيها، راه هادشي اللي باش يعجبوك هنا، بنادم مريض وخارج وبزنقه وبخير وعاني. حنا الا مرضنا علاش؟ لان عندنا داك الفاكتور اكس ديال بنادم، كلشي كيشوف فيك فلانه مريضه، فلان مريض، فلان مريضه، فلان مريض. هذاك الشيء جاي من التربيه وجاي من التقاليد وجاي من الدين وجاي من بزاف د الحوايج. الحقره، الاحتقار الانسان، بنادم مريض كنحقروه. هو بالعكس بنادم مريض انت ملي كتشوف البوليسي كيضرب المعوق تما تفهم كيفاش الدوله ديالنا دايره. الحقره ديما الحقره، الانسان يحتقر الضعيف، وهي العكس لا في الاسلام ولا عند هاد الناس هنا ولا حتى الدين ما كيقول لك تحتقر الضعيف الا بالدين ديالنا حنا، وقلبوه اللي قلبوه حتى الدين ديالنا كيقول لك لا خصك تحترم الانسان اللي ضعيف وتعاونوا وبزاف الحوايج. ولكن ملي تشوف بوليسي كيضرب معوق عرف هذه ماشي دوله، فهمتوا؟ نعطيكم ليكزامبل،
دونك ملي كيجيك البسوريازيس هذا هو المرض، بلا ما ندخلوا التفاصيل الجينيتيك ولا الدياغنوستيك ولا، انا قلت لكم كتمشي عند الطبيب كيعرف واش مرض بسوريازيس او لا. الا كاع دخل له الشك ياخذ لك واحد الطريق في واحد البلاصه وكيديها المختبر وكيحللها وكيجيب الله التيسير. دابا القضيه بقات في الدواء. الدواء غادي نحاول نهضر لكم على اخر ما كاين. انا غنجبد لكم اخر ما كاين وغادي نهضروا في هادشي. المهم راه درت لكم واحد لابوماد، شتي في التيتر ديال هاد اللايف درت لكم واحد لابوماد سميتها ليبيكار بوم. هذيك لابوماد مخيره بزاف من الناس ديال البسوريازيس، بما ان الذات ديالك كيمشي منها الماء، هذيك لابوماد ديرها في داك البلايص اللي عندك مرض وغادي يجيب الله التيسير، لان كتجيب الماء الذات وما فيها لا كورتيكويد ما فيها والو. فهمتوا؟ حاولوا قلبوا عليها ليبيكار، سميتها ليبيكار، قلبوا عليها. وكاين اللي فيهم مغشوشين في المغرب، لا حتى انا ملي كانوا تما كانوا المرضى كيقولوها لي لا حول ولا قوه الا بالله. اللي كاين في فرنسا يصيفطها لكم، اولا اللي جيبوها من فرنسا ولا قلبوا عليها من السبته ولا لان في المغرب كاين اللي فيها مزوره. فهمتي؟ الناس الرباط قالوها لي. انا غادي نقول لكم تعامل مع هذا المرض. بلاتي غنحاول نترجم لكم، لان هذا واحد الارتيكل بالونجلي كيقول لك شنو هما الحوايج اللي تقدر دير ويقدر يجيب فيهم الله التيسير. فهمتي؟ انا غنقولها لكم وحاولوا تقيدوا وحاول تجرب وسيرتو وسع خاطرك. وبما ان كنقول لكم هذا مرض نفسي يعني خصك تعرف تتعامل معاه. فهمتي؟ يعني الدواء كيفاش ما بغى كان الدواء راه يقدر ما يدير لك والو، ولكن الا تعرفتي تتعامل مع المرض ديالك يقدر يجيب الله التيسير. فهمتي؟ ما تديوهاش في عباد الله، عباد الله يسون ديستركتور. بنادم غير كيهضر، ما يكون فيك والو غادي يهضر عليك. دونك وسع خاطر، لا من ناحيه ديال الدراري ولا من ناحيه البنات، كنقول لكم جوج بكم. الوغ بلاتي انا غادي نشرح لكم ديما كنقولوا ورقه وستيلو الله يرضي عليك باش تقيد هادشي اللي غنقول لك. وهادشي اللي كيهضروا عليه الا وكاين تجارب. شي العلم اللي كاين اختي في المغاربه، شو العلم كيفاش كيزيد. هادشي اللي بغينا نديروه في بلادنا، ولكن مع الارهابيين اللي كيحكمونا سي امبوسيبل. شي علاش انا علاش باش تلقاوني ديما ضاحك وفرحان، لانني كنحارب شياطين الانس شادين البلاد. دونك على داكشي ديما كنضحكوا وديما نتعايروا مع هاد الكلاب وديما عادي. واسمح لي الشريفه ماشي كنعايرك، لا ماشي معيوره، عادي. هادو هما اللي حيت ما خلاوناش نداويوكم على داكشي كنعايروهم. فوالا. دونك انا غنشوف غنبدا لكم من الادويه اللي غادي تجي ساهله ان شاء الله. خصني غير نترجم لكم وصافي. هاد ابل سيدر فينيغر، فوالا هاد الحاجه فيها الفينيغر، انا غنترجمها شنو هي بالعربيه ونقولها لكم. وبداو تجربوها. كاين 12 حاجه. الاغلبيه ديال الحاجات ديال الحوايج عاوتاني اللي لاحظوا بان الناس اللي عندهم البسوريازيس كيكون ناقصهم الفيتامين دي. يعني كاع البنات اللي فيك البسوريازيس ودايره الحجاب ما صالحش. حيدها بنتي الحجاب، انا كنقولها كطبيب. الا فيك البسوريازيس حيدي الحجاب، خص الشمس سيدي ربي تشوفك. ما تعاود غير صلات على النبي ولا شو كيف دير. ما اما تبقى بالحجاب بسوريازيس غيزيد، لان الا كان سيرتو ناقص الفيتامين دي. الا شتي راسك ما تقدرش ساكنه في شي درب بشي شكل وبنادم ما غيفهمكش وهذا طلع للسطح تقريبا 3 المرات في النهار باش الشمس تشوفك. اما هي خصها تشوفك يوميا. فيتامين دي لابد. نقص الفيتامين دي كيعطي بسوريازيس. فوالا هذا الشيء خصكم تعرفوه. والفيتامين دي كتجي من الشمس ديال سيدي ربي. الوغ ابل سيدر فينيغر بلاتي انا نترجم هادي ونجاوبكم. داك الريزو على قد عاوتاني ديما. مولاي سميتو مولاي يعقوب، لا ما خصكم تبعدوا من السخونيه. لا مولاي يعقوب ما غيداويكمش. لا ما غيداويكمش. حيت سولتني واحد السيده
apple cider vinegar. بلا ما نفكركم بعدا ملي هضرنا على الشراب هضرنا على الكارو، حنا كندويو على ستريس، الكارو، الشراب، بيتا هيموليتيك، كاين ستريبتوكوك بيتا هيموليتيك، سيرتو ملي كيمرض الانسان بزاف بالحلاقم هادشي غير كيزيدوا، ولكن ما كاينش شي حاجه كي فيريفي. كاين الهرمونات، قال لك الهرمونات سيرتو عند لي فام، الهرمونات تا هما كيديروا بزاف د المشاكل. التدخين، شرب الكحول مزيان، الضغط النفسي، فوالا هادشي اللي باين. والادويه لي بيتا بلوكرز، بيتا بلوكرز كياخذوهم سيرتو الناس اللي فيهم الطونسيون، حتى هما يقدروا يعطيو هاد البسوريازيس، ولكن انا كنظن حوايج اخرين اكثر من هادشي، فهمتي. الليثيوم، علاج الضغط، الليثيوم فنساب ادويه مثل الستيرويد يؤدي الى رجوع، انا ما ندخلوش في ديك التفاصيل. المهم عندي هي نجبد لكم هاد الدواء الا بغا يخرج. قلب عمينيت. قالك الخل ديال التفاح، يلا قيد الخل ديال التفاح، عمركم جربتوه ولا لا؟ الخل ديال التفاح has a long history of being used to soothe minor burns and other skin inflammation, and it's also a disinfectant. As a liquid it makes a great soak for affected fingernails and toenails. شو هذا كيدار سورتو في الخل ديال التفاح. الخل ديال التفاح كيدار في الصباع، الضفار ديال اليدين والضفار ديال الرجلين، جربوه. الخل ديال التفاح راه كيتباع، تلقاه في مرجان ولا تلقاه في شي بلاصه اخرى. It's also effective when applied to plaque using cotton bales. To prepare an apple cider vinegar compress and a cup apple cider vinegar to 1 gallon water. Soak in the mixture and apply it to the skin to ease itching. شوف كتشد الخل ديال التفاح، وكديرو في واحد يطرود الماء. الخل ديال التفاح راه كيكون قريعه بحال هكا، كديرها في يطرود الماء وخلط مزيان، وبقى تشد بالقطن ودير يا اما بالطفران يا اما بديك البلايص اللي كتبقى تحكك بحال هكا، غير هكا 3 4 5 المرات في النهار بخير. قال لك كتحسن هذيك لا سونساسيون ديال الحكه وديال الضفرين حتى هما كيجي فيهم لا تيسير صافي. وعقلوا على هادي الخل ديال التفاح. راه نشوفوا حاجه اخرى، وهادشي اللي كنقول لكم راه مجربه بلاستيك. برافو. نشوفوا شنو هادشي.
Plastic wrap. Doctors have known for years that covering psoriasis lesion helps them go away. Kitchen plastic wrap works fine. But don't keep wrap on so long that skin becomes soft. It's more just under infection that way. Plastic. Kitchen plastic wrap. Delete it. Kitchen plastic wrap. Delete it. هاي عرفتو داك البلاستيك اللي كيتباع في مرجان ولا في السواق اللي كيلفوا به اللحم وكيديروها في فريجيدير، عرفتوه؟ ماشي داك اللي بيض بزاف. انا نوريكم التصويره ديالو باش تفهموا. الله يرحم الوالدين. لاجي شفتوه؟ فوالا بحال هذا كيديروه على داك الجرح ديال البسوريازيس. دور به، قال لك مزيان وتصور داك البلايص اللي كيضروكم بحال دابا في يدك ولا رجلك ولا هذا ولا شي بلايصات ماشي وجهك كامل. داك البلايص سيرتو المرافق دور، ولكن ما تخليش بزاف. واحد بدا بربع ساعه 20 دقيقه 30 دقيقه وحيدو حتى هو قال لك مزيان. يلا هذا كيتشن فراب. كاين انا سيدي زيت الزيتون، زيت الزيتون قال لك مزيان. and gently massaging into affected areas. ولكن حاول ديرو في البلايص اللي ما فيهمش الدم، ماشي تحك يخرج لك الدم. شد زيت الزيتون في البلايص اللي ما فيهمش الدم وبقى دير 3-4 مرات في النهار حتى هو مزيان. ها انت سيدي بيكين صودا. To take the itch out of your scary patches, cut baking soda into 3 gallons of water. Apply to your itch patches with baking soda. شنو هي البيكين صودا؟ بلاتي نشرحها هادي عاوتاني ونقولها لكم. الناس اللي مرضت بزاف جربت بزاف الحوايج وهي اللي كتهضر بحال هكا، فهمتي؟ كيجيبوا العلم زعما كيقسموا مع بعضياتهم. راه سي كوم سا كو سا مارش. بيكين صودا. بيكين صودا. بيكين صودا. بيكربونات ديال الصودا. بيكربونات. هاد البيكربونات كيتباع عاوتاني. كتشد واحد 5 ديال لا كتشد واحد معلقه صغيره، واحد المعلقه ونص وديرهم في واحد يترو لارب ديال الماء. يلا ماشي يترو كامل، غير 3-4 لتر من الماء. خلط وكتشد عاوتاني سميتو القطن، وداك البلايص اللي كيحكك تما بقى دير عاوتاني حتى هادي كتنقص الحكه حتى هي مزيانه. انا استعمل له ايجابيات كبيره. داكشي اللي كاين السيد احمد حتى هذا مزيان. دونك انا كنقول لكم غير الجديد دابا هاد الارتيكل. علاش؟ لان عاد لقيتو 2016. دونك مزيان. ها هي بايكين صودا. قيد بيكربونات ديال الصودا مزيان. ابسوم سالت. نشوفوا شنو هاد ابسوم سالت عاوتاني حتى هو غادي يكون مزيان. هادو المسائل اللي غيعاونك انت تعيش بعدا مزيان، ما تبقاش مريض، فهمتي؟ ما يبقاش داك غير كتحك وغير هذا داكشي ما مزيانش، فهمتوا؟ ابسون سالت. املاح ابسون هادشي راه كيتباعوا في تقدر تلقاه في مرجان. املاح ابسون help flush toxins and heavy metals from skin cells. In the shower or bath, mix a handful of Epsom salt with a tablespoon
of bait or olive oil and rub all over your wet skin to exploitate. بحال دابا هاد ابسوم، هاد الاملاح كتشد عاوتاني واحد المعلقه وكديرها بواحد السطل د الماء، سطل كبير، وكدوز ودير معاه شويه ديال الزيت ديال العود، دوز وكب على راسك وتسنى ومسح حتى هي كيجيب فيها الله التيسير. املاح الابسوم، بي اس او ام، قلبوا عليها، املاح الابسوم. هادشي كامل هما الناس كيأكدوا على داك المحكه، داك الحكه هي اللي ما مزياناش. كايين بيبر، كايين بيبر، منين جابوا هاد كايين بيبر عاوتاني؟ substance that gives cayenne pepper its heat helps relieve pain and itching by blocking the communication system of sensory nerves. Creams containing captions such as life choices sweet relief cream help relieve. شوف هادشي خاصكم تمشيو للفارماسيا وسولوا على الكايين، البوماده اللي فيها لا كايين بيبر، بحال بيبر بحال الحرور ديال الكايين، واحد البوماده سميتها بحال هكا. سول الفارماسي الا لقيتيها بقى ديرها بداك البلايص اللي كيتحكم حتى هما مزيانين، فهمتوا؟ وكاينه داك الوي فيرا، هذه معروفه، هذه الوي فيرا راه كتباع، كاين حتى كتباع في المناضات، كتباع في لي مارشي، وهذا شريها ديرها في وسط الماء سخون، سخن داك بحال اللي غطيب اتاي ولا شي حاجه حتى يطيب وتبرد، وبقى تغسل بها وديرها بداك البلايص اللي كيضروك، حتى هي مزيانه. زيت الحوت حتى هي مزيانه، زيت الحوت حتى هي مزيانه، وسيرتو داك البلايص اللي كيحكوك عاوتاني. والفيتامين دي، احنا وصلنا للفيتامين دي، ديما ما تغطيش راسك، سيرتو الا كان في شعرك، خص الشمس سيدي ربي تشوف، حيد الحجاب. انا تباني حيد، الا كان فيك البسوريازيس غير حيدي هذه. انا نقول لك، انا كطبيب كنقول لك طلعي للسطح يشوفك سيدي ربي، تشوفك الشمس، وخرجي بخير باش الشمس بقى تشوف، بقى تتعلم تكوني بحال هكا ويجيب الله التيسير، لان الفيتامين دي كتجي من الشمس، والا غطيتي ما غيبقى والو من داكشي. ودي بنفس الحاله كنقولها للدراري، حيت كاين الدراري لاحظنا بزاف بداو كيديروا كاسكيطات، لا صاحبي حيد الكاسكيطه، خلي سيدي ربي الشمس تشوفك، واللي ما عجبوش الحال يمشي بحالته، انت مالك؟ الانسان مرض، واش انت بغيتي تمرض راه جا من عند سيدي ربي. الفيتامين بي حتى هي بخير. وخصكمش تبقاو اللي مهم هي ما تبقاوش الكورتيكويد، حاولوا تبعدوا من الكورتيكويد والو يقدر يبان لك شي شويه، وسيرتو ما ديرهاش في الجروح، راه داكشي راه ما كاينش، فهمتوا؟ دونك حاولوا تبعدوا من لي كورتيكويد، حاولوا تبعدوا من لي زونتي انفلاماتوار، بحال داك البروفينيد، بحال داك الفولتارين وداك الشيء، حاول تبعد منه. الكارو الشراب حتى هو حيد منه. شربوا الماء بزاف، كلوا الخضره بزاف حتى هي مزيانه. شنو اخر؟ بطاطا، مطيشه، سميتو خيزو حتى هو مزيان. كاع لي صالاد مزيانين. بدل النمط ديال حياتك هكا باش كيجيب الله التيسير. psoriasis also share a strong link with celiac disease، وهذاك مرض اخر كيجي عند الامراض، لان خصكم تعرفوا بان البسوريازيس عنده واحد العلاقه مع ليمونيتي، مع المناعه، يقدر يجي من مشاكل المناعه، وبزاف الناس اللي عندهم داك لا مالادي السيلياك حتى هو يقدر يكون فيهم بسوريازيس. حنا ما ندخلوش في التفاصيل علاش وكيفاش وفين كيجي، المهم هي تعرف تعايش مع المرض ديالك، هذا هو المهم. بسوريازيس هو التعايش مع المرض ديالك. خصك ملي تمشي عند الطبيب ديالك تخرج مرتاح، ماشي تمشي عند الطبيب ديالك يقول لك والو هادشي والو، تمشي قتل راسك، لا والو، يا لطيف غطي يا لطيف، هذا شو لطيف باش نخرج لك براسك. هاد الطبيب بحال هادو صايب بحال هادك، سير عند الطبيب اللي غادي يوسع لك خاطرك، اللي غادي يهضر معاك ويقول لك ما كاين حتى مشكل، دير هادي. الا غادي نزيد نهضروا مع الانسان اللي عنده في شعره، الا قرعتيه ما كاين حتى مشكل، عرفتي علاش؟ باش تشوفك الشمس مزيانه هادي، علاش لا؟ قرع، اش فيها؟ قرع وخرج بوجهك حمار، شنو المشكل؟ فهمتي؟ انا كنقول لك ما خصهاش تكون واحد العقاد، عرفوا تتعاملوا مع المرض ديالكم. وسيرتو قلت لكم حنا في واحد الوسط في المغرب، وسط الحقد، وسط ديال الانسان كيعجبو يضحك على الاخر. هادشي ماشي فينا حنا كمغاربه، هادشي جابوه لينا هاد لونتيتي اللي كتحكمنا، هاد الخنز هادو اللي كتشوفهم كيعايروا، هما هكا مربيين. بنادم ما عرف، بنادم ماشي حتى حيوان، هادو بنادم سي دي جنون، هادو دي ريبتيليان. دونك نتوما كنبغي نقول لك ثقه في النفس، عطاك سيدي ربي هذا المرض، اقسم بالله واسمعني اش كنقول لك، تبع هاد لي بتيت شوز اللي قلت لك، بقى ديرهم انت، بدل حياتك، ما تبقاش تاكل الحرور، ما تبقاش تاكل، الا كنتي كتكمي حيد الكاروي، الا كنتي كتشرب حيد الشراب،
بحال دابا تقول صافي فيا المرض، صافي غنموت، صافي ما بقى ما يدار، ما بقاش نخرج، صافي طز غنبقى نكمي. لا، ما تفكرش بحال هكا. خرج دير الرياضه، عيش مزيان معزز مكرم، دير الدواء ديالك، سير القهيوه، خرج هنا، سير السينما، سير سير سير. بعدا تما غيبانوا صحابك. الا كان صاحبك مزيان وقاري، بعدا صاحبك اللي يكون معاك يشوف فيك داك المرض ويهرب، عرفوا البهيمه. لان هذا المرض قلنا كاع ما كيلصق لا في حمام ولا في دوش ولا في حتى بلاصه. هذا المرض المرض يقدر يكون وراثي جلدي، كيجي من لو ستريس. بنادم مريض، بنادم ستريسي يقدر يكون انسان ترو ستريسي. وهذا المرض اللي كيكون بسوريازيس كيقدر يكونوا اعراض اخرين، يقدر يكون فيها ريكتوكوليت ايموراجيك، يقدر فيها الكرون، كاع داك الامراض اللي عندها علاقه مع المناعه تقدر تجيك مع هذا البسوريازيس. دونك كلشي من هنا. ديما ملي كتشوفوني كنهضر معاكم راه كنضحكوا، خصك تضحك اصاحبي. راه كنعاود لك كيفاش ما بغيتي تكون انت داير، حاول تضحك، ضحك مع راسك، ضحك بخير، ما كاين حتى مشكل. انا متاكد غتلقى بسوريازيس كاع البوليس، كاع الجدرميه، كاع داك اللي كاين الاساتذه تا هما كيكون فيهم بزاف داك الحاجه، داك الخدمات اللي فيهم لو ستريس بنادم ستريس. لا، بعد من هادشي، فهمتي. والدواء كاين، الدواء بيان سور شي دواء كاين كيعطيو لي زيمينو سيبريسور. هذا انا نقدروا نوصلوا لداكشي، ولكن كنقول لك قبل ما توصل لداكشي تقدر تداوي راسك. تقدر نوصلوا، غادي نوصلوا لي زيمينو سيبريسور، ما كاين نوصلوا على بزاف ديال الدوايات. يقدر يجي لك فدات كامله اللي عطى الله واد. ولكن الا تحكمتي في راسك والله الذي لا اله سواه حتى تبرا. انا كنهضر معاك بصح والله حتى تبرا. وسيرتو ما تبقاش ديها في عباد الله. الا ديتيها في عباد الله مشيتي، فهمتوا. هادشي اللي كاين. حنا البلوز امبورطون ديما كناكدوا على لو كوتي بسيكولوجيك ديال المريض، سيرتو في لي مالادي كرونيك، الامراض المزمنه. راه ما عندك ما دير، خصك تعايش معاها. هادشي اللي كنقول لك، تعايش مع المرض ديالك وكون فرحان. وشنو واقع عادي. اولا جاك من الشعر ما فيها باتي، لا قرعتي دير هادشي اللي كنقول لك، زيت العود، قلب على ديك لالوا فيرا حتى هي كتباع موجوده، الا قيدتيها قلب عليها. دير كاين زيت الحوت هذه ديرها في الدار ديالكم. كاين زيت العود بحال اللي قلت لك راه درنا في هادشي. كاين داك الملحه، ابسوم ملحه حتى هي كدوش بها، دخل ودوش بها. كاين داك لي بوماد اللي قلت لك ديال اللي كيحيدوا ليريتاسيون وليتشين، وداك الحكه حتى هي بقى ديرها. شري من 10 15 وحده عادي قبل ما تخرج، صاوب حك هذا. وإلا خرجتي قد ما مزيان تشوفك الشمس قد ما راك مزيان، لان الشمس تقدر تزيد داويك. وملي تكون كتحك رد بالك، الا حكيتي راه غادي يخرج الدم، والا خرج الدم خصك تحيد ديك ديزانفيكتي، سينو غادي يوقع لك مشكل عاوتاني وتعفن وندخلوا بحوايج اخرين. جمع كل شيء. الدواء ديال البسوريازيس راحه البال، هادشي اللي عندك راحه البال. بدل نظام التغذيه ديالك، ثقه في النفس. فوالا، شي صاحبك شي واحد شي كيضحك عليك جري عليه، سير الخدمه وجهك حمر، من بعد غادي بسوريازيس، شنو المشكل؟ فهمتوا. الا مرضتي خذ عطله، ما كاين مشكل، خذ عطله، سير حتى الدواء ما نكذب الا كان في وجهك ولا هذا، ورجع تخدم. والا كانت عندك الثقه في النفس، الرياضه، ديروا لا ناتاسيون. حنا دابا كنهضروا على الناس اللي واقيلا ما كاينش في المغرب. ما في المغرب عارفين مساكن، عمركم واقيلا ما غتبراو، لان بديك لي كونديسيون اللي عايشين دايرينكم، هما دايرين عليكم ستريس باش تبقاو ديما مرض بحال هاد الامراض هادي، لان اللي عطا الله واحد. دونك ديروا لا ناتاسيون، خرج طلع للغابه، سير جري في وسط الغابه، ارتاح، تنفس بخير على خير، كل مزيان، ما تاكلش اي حاجه خايبه، لي زيكسيتون، الكارون حيد، الشراب حيد، وغترتاح اخويا. هذا هو البسوريازيس، ماشي حاجه خطيره، سهله. واحسن حاجه طيح بشي طبيب اللي يطلع لك المورال، طيح بشي طبيب اللي يهز لك المعنويه ديالك. الا مشيتي عند شي طبيب وقال لك ناري المره الاخرى ما كانش فيك هادشي، دابا يا لطيف يلا نوض جمع بحالك وسير بحالاتك. كاين اطباء اللي ما مربيينش، البوكين دير واصحابه قال لك قرا مليون، دونك مليون غادي يكونوا بحاله. سير عند الطبيب اللي مربي لاولاد الناس، اللي تجلس مرتاح ويطلع لك المورال، يهز لك المورال. واش فهمتوا؟ هذا هو الامراض المزمنه، هذا هو البسوريازيس، ساهل. والدواء ديالو راه حنا هضرنا عليه، لو بلوز امبورطون والو. من غير هادشي كاين دوايات اخرين، انا نتمنى ما توصلوش لداكشي، لان ديك الدوايات غير كيزيدوا المرض بصراحه، ما كاين والو. كاين الناس اللي عياو ما يدوزوا في الدوايات وما جابش لاتي سير، دونك جا ريزون. كاين بزاف الدوايات غير كيخوروا، سيرتو الا كان الطبيب ما كيفكرلكش في الحاله النفسيه ديالك، سو غير يبعدك. لا، الحاله النفسيه هي المهمه. 90% ديال الدواء ديال البسوريازيس هي الحاله النفسيه.
وعقلوا على هادي مزيان صافي. ايوا حنا هضرنا. غنزيد نشوف لكم غير واحد الارتيكل تا هو عاوتاني وصلنا اون اونغلي نشوفوا شنو قالوا فيه. هي انرفيو بروغريس بيولوجيكال ثيرابي. ياك بلاتي نسو نقراو شويه كاملين. الا فهمنا شي حاجه نترجموها لكم. بلاتي دونك لو بسوريازيس هي انرفيو. كاين لا ثيرابي لا بيولوجيكال ثيرابي. هادي جديده. هذا سي ان بروفيسور. بلاتي غادي نقول لكم بعدا شكون هذا اللي غادي نهضروا عليه. ها هو اللي غادي نهضروا عليه. ها هو اللي غادي نسمعوا له. سي ان بروفيسور بروغريسور استاذ في لا ديرماتولوجي. غادي يهضر لينا على البسوريازيس. احنا غنتصنتوا ليه شنو غادي يقول. الا كانت شي حاجه مزيانه نقولوا عليه. شوف بروفيسور كيجي يجيب العلم ديالو. شتو لي بروفيسور ديالنا البوكين ديال غير الحمار والخوار ولاد الحرام الله يعطي لدين باباهم الكلب اكثر من البسوريازيس. هذا من مانشستر اكاديميك هيلث ساينس. هذا من سي ان اونغلي. عمركم شو استاذ الطب كيجي يقري بحال هكا؟ عندنا في المغرب بحال هكا كيجي اليوتيوب ويقري. واش كاينين اجبار واحد ولا شي جوج ولا واش كاينين دي بروف بحال هكا؟ بروف بقى بروف الشفار امينابل بحق مصاحب مع البوليسي ولا القايد ناري خطاره. سمحوا لي بروف. which of the following statements correctly characterize psoriasis. تدخل في زانترلوكين ودخلوا في داكشي اللي صعيب. بلاتي فوتوثيرابي. هي كاين لا فوتوثيرابي كاين بزاف الحوايج ديال التريتمون. A majority of patients with psoriasis receive adequate treatment and thus the disease does not leading to a negative psychological impact of psoriasis impairment. Many patients choose not to seek therapy for psoriasis because of the fear of side effects. Exactement. بزاف ديال الناس اللي كيبغيو ما كيبغيوش يداواو لان كاين لي زيفي سكوندير وهي اللي هضرنا عليها. كاين دواء فوتوثيرابي كاين لي زيمينوسيبريسور كاين ولكن ديما كاين لي زيفي سكوندير. هادشي اللي خصكم تعرفوا. كاين لي زيفي سكوندير بالعربيه الخوت. لي زيفي سكوندير نقولها بالعربيه اللي عنده الله يجزيكم بخير يقاسوا ديبروزوم. ديبروزوم لا مو جي ديبروزوم لا مانار لا بزاف ما مزيانش هذاك. لا ما مزيانش ديري هذا اللي قلت لك لي بيكاربوم راه مكتوب الفوق. الاعراض الثانويه. هي لي زيفي سكوندير باش يجريو على هذا الارهابي ما نخليه. فهمتوا؟ دونك لا داك ديبروزوم بزاف لا. اثار جانبيه هي لا ديبروزوم لا ما بزاف لا دير داك لي بيكار اللي قلت لك. دونك قلت لك بزاف د الناس كاين الدواء ولكن ما كيبغيوش يديروا الدواء. فهمتوا؟ فوالا دونك ما كيبغيوش يديروا داك الدواء. تسنى اسباب المرض نديروا العلاج. انا نهضر لكم على العلاج الصدفيه بالاعشاب. كلشي كيهضر كاين شي علاجات بالاعشاب هي اللي كنقول لكم انا ديروا هادشي اللي كنقول لكم لان هو اللي كاين. ما ديروش شي حاجه مريوسكم ولا تتبعوا شي وحدين راه ما كاين والو من داكشي. الله يرحم الوالدين ما تبقاوش تتبعوا اي واحد. مهمه هاد الهضره اللي كنقول لكم. الله يرحم الوالدين ما كاينش ديك دير هاد العشبه وهادي راه ما كاين والو من داكشي. الوغ تاع بالنسبه للعلاج بلاتي نقول لكم هذا اش كيقول باسكو يا دي جون كي بارل كوم ميم اسباب الاصابه مرض متقدم متطور. كاين بزاف كيقول لك اسباب الاصابه بمرض الصدفيه رغم التقدم والتطور الكبير في وسائل تحديد وتشخيص الامراض الا انه لم يثبت حتى الان السبب الحقيقي وراء الاصابه بالبسوريازيس. شتي
إن الذين تسعى بالقطع والذين أخرى تقدم الإصابة بعض الأمراض مثل التهاب الحلق واللوزتين قد يكون سببا للإصابة بالصدفية، وهذه النظرية لم يثبت صحتها أيضا. كاين بزاف ديال الهضور دون لا ليتيراتور، مي ما كاينش شي حاجة. كاين لو كوتي جينيتيك، وي كاين هذا لو كوتي جينيتيك يقدر يكون، ولكن صح. ندير هكا فوالا. نشوفو مثلا هذا شنو قال هنا. نقول لكم الدوايات، ولكن انا مبغيتش ندخل معكم في هاد التفاصيل لان الدواء ما غيدير لكم والو. الدواء راحة البال والثقة في النفس. كنزيد نعاودها لكم وتلقاو شي طبيب مزيان، حتى هذه مهمة لأن داك لو سيبور بسيكولوجيك حتى هو مزيان. فهمتوا؟ لكنه غير معدي مزيان خاضع على مرض الصدرية. ممكن مرضني اختلافني عجبت سلولو. لو نون ديالها شمانار، وراه مكتوب الفوق التيتر، راه مكتوب الفوق. فهمتي؟ يلاه قال الدكتور. قال لك اسيدي اولا العلاج الموضعي بحال دابا الفازلين والزيوت النباتيه، الا هضرنا عليها الفازلين عرفتي علاش؟ سورتو باش داك القشور يزولو بشويه، ماشي ديك التزول يخرج لك من الدم. موراي محمد ساليسيليك مشاو سميتو لاسبيرين. لا اخو انا كاع ما ندير داكشي، نخار اشعه فوق البنفسجي، الفوتوثيرابي، الكورتيزون، والو شي كاع الدواء. فيتامين دي، وي شي فيتامين دي ديال سيدي ربي، راه كنزيد نعاودها لكم. الا البنات والولاد الا عندك شعرك قرع ضوء سيدي ربي، حيد الزيف، خرج باش تجوبك ضوء سيدي ربي. كورتيزون لا، انا ما ننصحكمش بكورتيزون، لان ابار لي زيفي سكوندير اللي عندها وتا داكشي اللي كدير والو، وبالعكس الكورتيزون خايبه للجلد. فهمتي؟ دونك احسن حاجه هو اللي قلنا الزيت، الحوت راه كتباع ديك الزيت ديال التفاح اللي كدار مع الماء وبقى تمسح بها، الملحه ابسوم اللي كتغسل بها، وبدل الانواع ديال الماكله ديالك، بدل انواع الماكله والرياضه وراحه البال، هكا غتبراو. انا كنقول لكم الصح، وراهي مكتوبه الفوق منار، مكتوبه الفوق. فوالا لي زيفي سكوندير هو هذا اللي كنقول لك زكريا، ديال لا فوتوثيرابي وداكشي، راه كلشي كيمرض لك الجلد ديالك نهائيا. وتا الا شويه بردتي يعني كيكون اش نقول لك لا بوسي في ذاك الوقت كتنقص، ولكن من بعد كتزيد. يعني كلشي من هنا، الله يهديكم فكروا في هادشي، كلشي من هنا. لا ديبرسيون دابا نهضروا عليها شي نهار الشريف، ماشي من هنا وسام. دي هي دابا نصيفطوا لك، هادي هي واخا دابا نصيفطوا لك الدواء ديال الصبر. زرقولي تحت عينيا ماشي من واش دي كومبري. فوالا السلام عليكم دكتور. مؤخرا ظهرت حبوب صغيره حمراء في معظم انحاء جسمي صاحبها بعد الحكه، وفي الليل عندما تغطى النوم اشعر بالذبت بعد الحبوب وخزي وقرصي، وكأن العشرات الاباس تخرج في نفس الوقت. زرت طبيب، لا تسمح لي، زرت طبيبا عام قبل اسبوع، فوصف لي اليز سيداستريل لكن دون جدوى. سالنسفالين
هناك علاج له وشكرا. السي اخويا شوف، هادشي راه خصنا نشوفوه. الا ما ارتحتيش مع داك الطبيب سير شوف طبيب اخر وهني راسك، مالك على هاد الحال. سيرتو الا درتي هادشي سنا با مارشي سير شوف طبيب اخر، لان انا ما نقدرش نعطيك الدواء من هنا. واش فهمتوا؟ بروبليم الممشاش السي عبدو هو ملي الا كنتي كتصلي وكتمشي تتوضا، ديما ملي تتوضا مسح رجلك، مسح بالماء، مسح مزيان، ودير بيفاريل كريم. كاينه واحد لا كريم بيفاريل ديرها تما يجيب لا تيسير، ولكن اللي مهم هي مسح رجلك. امراض النفسيه دابا نهضروا عليها من بعد، اليوم كنهضروا عليها بسوريازيس. الله يهديكم، راه خصي ربها كلشي يكون، راه خصي ربحها كلشي يكون. Question serait présente. Sophia الخطابي fais attention à ce que tu diras sur la dépression, je serai prêtant. لا لا ما علاش اختي، علاش خلعتينا صوفيا؟ علاش اختي خلعتينا؟ حشومال حميرار بين الفخذين، علاج حميرار بين الفخذين. دير بدا بفازلين، بوركوا با فازلين، ومن بعد دير دوسيا، واحد البوماده كيديروها الدراري صغار، دوسيا سميتها دوسيا، حتى هي زوينه. وإلا كنتي غليظ نقص من الغلوظيه. الباك دكتور كاين شي علاج؟ راه والو ما خلينا اطباء. الباك كاين كيتوكونازول وكاين لاميزيل، كاين بزاف، كاين الدواء. سير عند الطبيب، عند الطبيب يوريك ودي ويلي. واش يدوز من الحلزونيه مزيان خويا زواد. اسكو ميونتالجيك اي دونجوروز ما مير اون اي دوفيني اديكتيف؟ وي في هذاك البروبليم دو لاديكسيون سفيان، داكشي اللي كاين. صوفيا طبيبه نفسيه، داكشي اللي كاين. واخا خصها هي تقول لنا شنو كاين، قولها تهضر علينا على لا ديبرسيون. دكتور حديد جد الراس مع تقرحات وقشره، يقدر يكون بسوريازيس الاحيان. الا كانت هادشي اللي كتقول، الا كان تقرحات وقشره وتقرحات يمكن يكون بسوريازيس، خصك تشوف الطبيب. ليزيسكال دواء ديال ليزيسكال، ما فهمتش السي عبد الصمد. a bad result of the PSA. What does it mean? It means that he may have a prostata adenoma. خصك تمشي دير الطبيبه سي انس. فوالا فهمتوا؟ البسوريازيس لا بسيكولوجي والثقه في النفس وغداواو، وانا كنقول لكم بصح. Vous avez subi sur Amicor 1 ou cyclopholamine 1. ولاش بغيتي ديريهم؟ غير باش شي دواء ديال الحكه، اين نوع الحكه سي محمد؟ كاين بزاف الانواع. كاين دواء ديال واش راه نحيدو هاد المينا بلا هذا قلت لينا قبيلاتي. راه كاين هادشي اللي عندنا في المغرب مالوريزمون. هادو اللي حاكمين المغرب راه والله العظيم حمير حاشاكم واحد الدرجه ما تصوروش. عندهم غير المعيور وصافي، وهذا الشيء طلع لينا في راسنا والله. داكشي باش قلنا لكم. الله يجيب الشفاء سي الحيان، الله يجيب الشفاء. دي صغيره كوبا فوق العين ديال الطبيب. الهدف ديالي هو نطيرك من هنا محسن، لان ريحه البوليس وبين عليك ارهابي حتى بديك يا لطيف لا فوتو البروفيل ديالك كتخلع. إكزيما في الرجل شي خطير ولا لا؟ تقدر تكون خطيره. هي انتصار. شوفي الطبيب، المسائل هذه ما فيهاش مزاح. تنحيدو هذا نمشي الدواء ديال ليكزيما. دكتور كيفاش نقصوا من الاجسام المضاده؟ راك عزيز، وراك نتوما عزاز وما كرهناش نجاوبكم كامل. S'il vous plaît, c'est quoi le remède de l'infarctus du myocarde? الله يا سي سفيان، ملي كيجي l'infarctus du myocarde راه كندخلوا في إلا عاش ديجا راه ربي معاه. إلا جا شي واحد ذبحة قلبية وعاش راه الله سبحانه وتعالى معاه. خصو يبدل حياته كاملة، الرياضة وراحة البال، ونشوفوا شنو عنده، واش يمكن الشرايين ديال القلب خصهم يتبدلوا ولا لا، وراحة البال ويضحك ويبدا ويعيش مزيان بحال إلا تولد مرة أخرى. ما كاينش العلاج. عرفت واش كيف ولا شنو عرض سرطان الثدي. دابا صيفط لكم راه درنا واحد الدريم، راه درنا واحد الفيديو دابا نديرها لكم هنا في الاخر. دابا نديرها لكم داكشي اللي كاين. مشكل الارق احنا مازال كنهضروا لا بسيكولوجي. راحة البال اخويا، وما تشربش القهوه بزاف، ما تكمي، ما تشرب، وارتاح مزيان، ارتاح في خاطرك. وإلا عندك شي واحد من عائلتك ولا من صحابك كيطلع لك الدم، جري عليهم ما تبقاش معاهم.
اللي كيطلع لك الدم متبقاش تعرفو وغترتاح غترجع تنعس. الله يبارك فيكم والخوت، وتهلاو لينا في راسكم، زعما هضرنا في كل شيء بخير على خير. العلاج ديال البسوريازيس راحة البال، هادشي اللي خصكم تعرفوا. داكور، الله يجيب الصحة والسلامة. ومازال نهضروا على حوايج اخرين، ما تخافوش، غير بشويه بشويه نهضروا على حوايج اخرين.